وليه يا عمي دخيلك على الشوبات؟ شو هذا احترقنا على الصيف كيف؟ بس الله ايام الشتوية. وليه؟ وين الكهرباء؟ بابا بابا قوم شوي، قوم شوي. شو بدك انت وياه؟ الله يجرني من فوتتكم. بابا الك ولا للديب؟ قولوا لتيس شو بدك؟ بابا مو انت وعدتنا تطلعنا على البحر؟ ايه بابا ايه. ايه لك ابي انا معي طعميكم ولا طلعكم على البحر؟ بابا يعني انت قلت لنا بالصيفية بدك تطلعنا على البحر. بابا كل رفقاتنا طلعوا. إيه بس يا ابي انا ما معي مصاري، هدنك الله عاطيهم، ابهاتهم في عملة في مصاري. يعطيك العافية جار. الله يعافيك يا هلا. كيفك؟ حبيب قلبي الله يسعدك. أنا جارك هون ساكن جديد، اسمي عمار من جبلي. اي والله والنعم على راسي، تشرفت بمعرفتك. حضرتك جاي تستقر هون بالشام او بس هيك زيارة؟ لا والله بس كنت شايل كم ليرة هيك على جنب وخطر ببالي مشروع، قلت لحالي انزل على الشام وسوي. حلو كثير، الله يوفقك يا رب، ان شاء الله هيك بتشوف على وشه الخير والله بيوفقك بهالمشروع. ان شاء الله. اماني جار شو ما بتحتاج، انا هذا باب بيتي، ها بدق علي هون وان شاء الله يعني شو ما بيطلع بايدي ما بقصر. ما بتقصر. الجار لجارها، النبي وصى بسابع جار. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله حبيب قلبي. فرصة سعيدة وتشرفت كثير بمعرفتك جار. وانا اسعد حبيبي يا جاري. حبيبي. خلص انت وياه لا تبكي، رح طلعكم على البحر. عن جد بابا؟ لك ايه عن جد، بس بشرط بتفتحوا مخكم وبتركزوا بكل كلمة رح لكم اياها. ايه بابا. امسك هدول المصاري، تروح تشتري دجاجة وأربع صحون بيض، وبتجي لعندي لأقول لك شو تعمل، طير. وأنا بابا شو أعمل؟ أنت بتروح بتدق على جارنا اللي سكن جديد، عرفته؟ ايه حاضر. بتقول له تعال لعنا بابا عاوزك بموضوع ضروري. يلا حلق، شغلي المكيف يا مرة على البحر. يا ميت أهلين وسهلين بالجار، تفضل جار تفضل. ما شاء الله شو كل هالبيت جار، شو فاتح مدشني عندك بالبيت؟ الله يسامحك شو مجنة، لك علي الطلاق علي الطلاق بالثلاثة، كل هالبيض شايفه من ورا دجاجة وحدة. هلا بدك تقنعني هالبيض كله من ورا دجاجة؟ لك ايه والله من دجاجة، علي الطلاق عم اقول لك، علي الطلاق علي الطلاق من دجاجة، معقول مالك مصدق؟ اسمع، هي باضت بيضة، لك علي الطلاق كل 5 دقائق بتبيض بيضة، إيه ما عم لحق لم بيض من تحتها يا جو. الله يرحمك يا جدي، الله يرحمك يا جدي على هالتركة اللي تركت لنا اياها. وشو له علاقة جدك بالموضوع؟ إيه ما هي الدجاجة ورثة عن جدي الله يرحمه، من بعد ما الله أخذ أمانته، قال لي يا جدي هي الدجاجة رح تقلب لك حياتك فوقاني تحتاني، قال لي دير بالك تفرط فيها، وشوفت عينك يعني علي الطلاق علي الطلاق شبعانين بيض بالبيت. إيه الله يرحمه لجدك، بس أنت عشو مهموم كثير هيك يعني؟ أنت عندك ثروة لازم تقيمها. لك ايه والله ايه والله الله يرحمك يا جدي، والله اللي عمله معنا ما بيعمله ما حدا مع حدا. قول يا رب. احلى جار عمي، تفضل مد ايدك كول. هلا قبل ما اكل، انت بعت ورا مني وقلت لي في موضوع بدك تحكيني فيه، خير شو الموضوع؟ والله يا جار الاولاد الله يخلي لك اولادك هيك حابين يطلعوا على البحر يعني هيك سياحة فانا علي الطلاق ما في بجيبتي ليرة، فقلت يعني مالي غير جاري وحبيب قلبي اللي الروح بترخص له يديني هيك كم ليرة لاخذهم للاولاد على البحر. والله مثل ما بتعرف يا جار انه انا جاي افتح مشروع هون، انه دينك مصاري ما رح اقدر دينك مصاري، بس انا في عندي فكرة. شو هي؟ قول جار. بيعني اياها لهالجيجي واطلع انت على البحر وتفرفد انت والاولاد وتسبح بكيفك وبمصرياتك. لا مستحيل، شو بدك ياني اخسره لجدي؟ والله بيزعل جدي، بيغضب علي جدي بقبره. الله يسامحك، الله يسامحك يا جار على هالفكرة. لك يا بدك جاري. تبعدني عن جدي؟ لك يا جاري يا جاري، هلا انت بيعني اياها لهالجاجة، وكل ما اشتغلت لجدك ليكني جارك انا بتفوت تشوفه لجدك. يعني هيك قلتها؟ لك مثل ماني ما قلك مشاني ومشانك. طب قول يا رب، اتكل على الله، روح جيب 3 مليون وتعال. 3 مليون من شان شو؟ حق الدجاجة. الدجاجة ب 3 مليون؟ يا حبيبي هلا بعظمة لسانك كنت عم تقول انت انه هي ثروة، ثروة ما لها شيء فاضي، بعدين حبيبي اذا مو عاجبتك في 100 واحد بيجي لها غيرك، علي الطلاق فوق ال 50 واحد دق علي بهاليومين وما كنت بيع لحدا، بديتك عن الكل. مد ايدك جار. خيو استبينا. اتكلت على الله؟ بإذن واحد احد. هي باضت بيضة كمان، هي راحت هي من منك حسابي بيضة. يلا روح طير. اطلع انت والدجاجة ولا تيس. شو بابا اشترى الدجاجة يعني حنطلع على البحر؟ لك رح نطلع على البحر ورح اخذكم على المنتجع كمان، غير بمنتجع لا تقبل. الله يخلي لنا هالجار. تعلمت من ابوك يا ابي؟ ايه تعلمت بابا. لك عيني الله، ولك هذا هو المشروع اللي كنت عم دور عليه من زمان، مشروع الدجاجة البيضة البياضة، ذهب ذهب. يسعد ربي، قال باعني اياكي، لكن ما بيعرف شو في عنده. روحي روحي، ايه ايه لك اسرحي وامرحي. ايوه عن اذنك رايح سوي كاس متي او نجي نصف البيضات على مهلنا. روحي يا غالي. وليه؟ ولك هاي صار لي ساعة ونص قاعد أنا وياك ما بطيلة بيضة. معقولة حالك شيء زعلانة ولا مسدودة؟ تعال شو؟ نعم ولك هذا ديك، ولك وديك أبيبي تضحك علي، تضحك علي الغالي. يعني ابو تبيض انت حضرتك، انقلع لشوف. الله لا يوفقك، ولك شقى عمري راح كله، شقى عمري راح كله. ما تخرى لسه، ما تخرى. وينه وينه؟ خير ان شاء الله، ما يضحك علي. شو راح يطول بالبحر يعني؟ اذا ماني طايع بروح ما بعرف شيء. ناطره. شو بابا؟ هيدي وجه الغالي. بس انت اطلع اطلع. الحمد لله على السلامة جار. اهلين جار، الله يسلمك يا رب. شو انبسطت كثير بالبحر ولا لا؟ لك شو انبسطنا، انبسطنا وبس. لك والله ما بتتخيل قديش الاولاد دعوا لك بهالطلعه. اي والله الله يرزقك. اي والله الله يرزقك. الله يرزقك يا جار. مصرياتي وينهم؟ شو عملت فيهم؟ طول بالك جار، ليش هيك معصب؟ نزل ايدك يا زلمة ليكون معصب لانه الدجاجة ما باضت. لا حبيبي ما باضت. ايه طول بالك، انا توقعت هذا الشيء يصير معك. بتعرف ليش ما باضت؟ هي زعلانة على فراق جدي، فهلا بحط لك اياها عندي كم يوم، بتتذكر جدي وبترجع بتبيض ان شاء الله. طول بالك شغله فاضية. استنى، بدك لا تطلع دجاجه اول شيء، ما حضرتك بايعني ديك يا غالي. ايه صح بابا، تذكرت لما رحت لعند عمو ابو النور طلع ما عنده دجاجه، معطاني ديك، قال لي هذا بيطلع اطيب. منيح اللي تذكرت يا ابن الكلب. روق جار، طول بالك، هي بشو صاير معها؟ تحول جنسي. تحول جنسي بشو؟ عفراء لجدي. إيه والله الله يرحمه لجدك يا غالي. التحول الجنسي عندي يا حبيبي. طول بالك جار، شو بدك تعمل؟ افتح جرياتك ولا؟ لك طول بالك. افتح جرياتك. بيض ولا؟ طول بالك جار. بيض بيض لك بيض ولا لك بيض بيض لك بيض. والله ما عم تنزل. شد على حالك شوي بتنزل حبيبي.